احتفالات 25 يناير شغاله اليومين دول، الشرطه بتحتفل وبتقول اليوم ده بتاعنا احنا، اما الشباب في مصر فبيقولوا لا يا جماعه اليوم ده بتاعنا احنا لا مؤاخذة. فاحنا بقى هنسيب الحكايه دي شغاله ونروح نجيب الحكايه من اولها علشان نعرف هل فعلا ده يوم الشرطه المصريه بس ولا يوم الشعب المصري كله. يلا بينا يلا بينا. شوف، هو اصل 25 يناير واختيار اليوم ده تحديدا كعيد للشرطه المصريه يرجع لسنه 1952، بس يلزمنا نرجع شويتين ورا علشان ما يبقاش في حلقه مفقوده في النص ونفهم كل الحكايه. ما تخافش مش هنروح بعيد قوي، هنبدا بس من سنه 1936 لما مات الملك فؤاد الاول واستلم الحكم من بعده ابنه الملك فاروق. وبالمناسبه الملك فاروق استلم حكم مصر وهو كان عنده 17 سنه بس. اي نعم كان في مجلس وصاية عشان حداثه سنه وكده، بس المجلس ده عموما ما طولش، هي سنه واحده وبقى فاروق ملك رسمي فهمي نظمي لمصر. المهم مش ده موضوعنا يا عم عبد الله، ما تطلعناش بره الموضوع الله يكرمك. طبعا مصر وقتها كانت تحت ما يسمى بالوصايه البريطانيه، اللي هي يعني الاحتلال الانجليزي بس مغيرين اسمه، ده يعني عشان يبقى شيك ومناسب للمرحله وكده. وكان الانجليز يا مؤمن مبرطعين في مصر كلها بالطول والعرض، وكان لهم في مصر ساعتها فوق ال 80,000 جندي وظابط، وكانوا سايبين منصب الملك ده كمنصب شرفي كده يعني. اللي هو يا اخوانا احنا مش محتلين، حاشا لله، ده في ملك اهو، في وزاره وفي برلمان، واحنا هنا جايين نحميهم بس، زي وجود روسيا مثلا دلوقتي في سوريا، وبرضه زي وجود السعوديه والامارات في اليمن. احنا مش محتلين والله، ده في بشار وفي هادي منصوره، هم اللي قالوا لنا تعالوا، مش بيمثلوا الشعب دول، مش دول رؤساء اختارتهم الشعوب، هم اللي قالوا لنا تعالوا. يعني تقدر تقول مجرد تحايل كده على القانون الدولي عشان ما يبقوش محتلين. تاني يا عم عبد الله كل شويه هتطلعنا انت بره الموضوع، ارجع يا عم الله يبارك لك. ماشي يا عم. المهم ان بعد موت الملك فؤاد بدات المظاهرات تطالب في الشارع المصري برحيل الانجليز عن مصر، وشويه عمليات فدائيه بقى كده وحركات. فالانجليز جابوا كل الاحزاب اللي كانت موجوده في مصر ساعتها، وعلى راسهم حزب الوفد، لان هو اللي كان مشكل الوزاره وقتها بقياده مصطفى النحاس باشا، وقالوا لهم احنا قاعدين هنا بس عشان خاطر ممر القناه، مصالحنا وتجارتنا والسفن بتاعتنا يا جماعه، فاحنا هننسحب من مصر كلها زي ما انتوا عايزين، وهنسيب بس كام الف جندي كده في منطقه اسكندريه ومنطقه القناه للتامين يعني مش اكتر. الاحزاب هيصت وقالت الله اكبر وقشطه قوي ومال حياك، وهوب يا مؤمن راحوا عاملين الكلام ده وكاتبينه في معاهده سموها معاهده 1936 اللي هي نفس السنه اللي اتعملت فيها المعاهده. فضل الكلام ده شغال كام سنه كده لحد ما بدات العمليات الفدائيه وتخريب معسكرات الانجليز تظهر تاني مع ظهور الاخوان وعملياتهم اللي اتكلمنا عنها في حلقه حسن البنا. طبعا الكلام ده مش معناه ان الاخوان بس هم اللي كانوا بيكافحوا الاحتلال، ولكن عمليات الاخوان بصراحه كانت اكثر تنظيما واشد وجعا، وده طبعا نظرا للمجهود الجماعي اللي بينهم. ومع نهايه سنه 1950 كان النحاس باشا نفسه اللي عمل المعاهده مع الانجليز انضم القوافل المصريين والغى معاهده 36، وانعقد البرلمان المصري بعدها واقر الغاء المعاهده، واصدروا قانون يعتبر القوات الانجليزيه الموجوده في منطقه القناه قوات محتله وليست قوات صديقه زي امبارح. ومن هنا الامور بدات تتعقد اكتر، والانجليز كل يوم بيخسروا اكتر، واللي زاد وغطى انسحاب العمال المصريين اللي كانوا شغالين في معسكرات الانجليز. حتى المتعهدين اللي بيوردوا لهم الخضار واللحمه امتنعوا هم كمان عن التوريد. كانت ملحمه وطنيه فعلا، والكل كان بيتشرف ان هو يشارك فيها. حتى الشرطه المصريه كانت بتغمي عينيها عن الفدائيين وتعمل نفسها مش واخده بالها ولا تعرف عنهم حاجه، لحد يا مؤمن يوم الجمعه 25 يناير سنه 1952 كان وقتها القائد البريطاني لمنطقه القناه اسمه البريجادير اكسهام. اسمه غريب شويه مش كده؟ اللي هو احنا عدلناه بعد كده شلنا الاكس وبقينا نسمي سهام بس. وكان وزير الداخليه المصري ساعتها اسمه فؤاد سراج الدين باشا. عمك اكسهام استدعى ضابط الاتصال المصري ساعتها وقال له عاوزك تبلغ قوات الشرطه في المحافظه اللي هي محافظه الاسماعيليه تسلم الاسلحه بتاعتها وترحل من منطقه القناه خالص، عشان دول يعني بيتستروا على الارهابيين يعني بقى وكده، والمحافظه يابا احنا هنحميها، احنا مش عايزين شرطه تاني هنا خلاص. فالمحافظه اول ما جالها الاخطار اتصلوا بوزير الداخليه، الحق يا عم سراج هنعمل ايه في المصيبه دي؟ قال لهم محدش يمشي ولا يتحرك من مكانه. كبرت بقى في دماغ عمك اكسهام، راح واخد 7000 جندي من عنده بمعداتهم التقيله وراح محاصر اسم شرطه الاسماعيليه والمحافظه. كانت قوه الاسم ساعتها 130 فرد من المأمور لحارس البوابه، كان كل سلاحهم شويه مسدسات وبنادق خفيفه كده. واكسهام واقف بره بدباباته ومدافعه، سلم نفسك يا ابني انت وهو وارمي سلاحك، رفضوا يسلموا، وهوب اشتغل الطحن يا معلم، قذائف الدبابات ورصاص الرشاشات قصاد كام طلقه طالعين بس كده يتامى من جوه الاسم. وفي خلال ساعتين بس كان اكسهام حسم المعركه لصالحه، وده بعد ما قتل 50 من اللي جوه وجرح ال 80 اللي فاضلين كله. ومن تاني يوم ومع ال 50 جنازه اشتعلت مصر مظاهرات رافضه للي حصل، تكسير محلات
وفنادق ودور سينما. وكان حريق القاهرة في نفس اليوم 26 يناير سنة 1952. وتهزت طبعا هنا شعبية الملك فاروق، وده اللي ساهم بشكل كبير في اتخاذ الضباط الأحرار قرار انقلاب 23 يوليو سنة 1952، اللي هو يعني كان بعد الحادثة ب6 شهور بس. المهم بقى تمر السنين وراء السنين، ويجي مبارك في سنة 2009 ويعمل يوم 25 يناير ده اللي هو عيد الشرطة اجازة رسمية للبلد كلها، وده اللي اختاره الشباب علشان يعني ينزلوا فيه، بما انه يعني يوم اجازة ويوم الشرطة المصرية، علشان ينكدوا عليهم زي ما هم منكدين عليه. فيروح الجيش برضو يستغل نفس الحدث تاني، ويسيب الناس جنب دباباته ويرسموا الاعلام وشوية القلوب الحمراء، كل ده عشان يشيل مبارك وابنه. والا هم كانوا قادرين يعملوا في يناير اللي عملوه في رابعة، ويذبحوا المتظاهرين ويلموا التيتا من اولها. بس هي الليلة بتاعت يناير كانت جاية على هواهم مش اكتر. المهم بقى ان السيسي امبارح كان بيحتفل بعيد الشرطة ده، وكان في طفل صغير كده امور خالص ابوه مات من الشرطة وبيكرموه. فالواد مسك الميكروفون كده وبص لاسود الشرطة اللي حاضرين وقال لهم: من فضلكم هاتوا حق بابا على ما انا اكبر واجيبه بايدي. اللي هو هاتوا انتوا حق بابا وانا برضه هكبر واخده تاني برضه. حق بابا ده اللي هو ايه يا حماده؟ دم مصريين يا حبيبي، صح؟ باباك علمك كده ومامتك فخوره بكده، حتى الرجاله اللي قاعده بتسقف لك يا بابا عشان خاطر كده. وماله يا حماده، احنا مفيش ارخص من دمنا يا بابا، اشرب يا بابا لحد ما تشبع. بس لازم تعرف الاول ان جهاز الشرطه اللي ابوك كان فيه ده مش عشان يحمي امننا ولا يحافظ على ممتلكاتنا زي ما هم مفهمينك يا بابا، ده كان بيحمي الراجل اللي بيشتغلك وبيسلم عليك ده، وبيدي امك حته خشبه كده تقديرا لدم ابوك، ودم ابوك اصلا في رقبته. ابوك ما ماتش وهو بيدافع عن الوطن يا حماده، ابوك مات عشان شويه جبنه يعيشوا من بعده ويتاجروا بدمه ويروحوا اخر الليل يناموا وسط عيالهم امنين. الشرطه اللي سطرت ملحمه 52 وواجهت الموت لحد اخر رصاصه مش هي شرطه 2011 اللي قلعت هدومها وجريت في الشارع بالملابس الداخليه. شرطه 52 كانوا رجاله مننا حمونا ووقفوا معانا في وش اللي عاوزين يكسرونا ويقلوا مننا. اكسهام نفسه بعد مجزره 52 قال: لقد قاتل رجال الشرطه المصريون بشرف، واستسلم منهم من استسلم بعد المعركة بشرف، ولذا فإن من واجبنا احترامهم جميعا ضباطا وجنودا. وراح موقف رجالته طابورين كده قصاد بعض، وخلاهم يدوا التحية العسكرية للرجالة الجرحى اللي خرجوا وسط الطابورين رافعين راسهم. الرجالة دي بقى ماتت للأسف، ومين بيحتفل النهاردة بذكراهم؟ شوية مسوخ بطونهم مليانة بالحرام من قوت الشعب ده، وايديهم متلطخة بدم شباب، قلوبهم سودة وضميرهم ميت. ده لو الرجالة اللي ماتت في بورسعيد لسه عايشين كانوا تبروا منكم ومن الطاغية اللي بعتوا اهاليكم وناسكم عشان تحموه وتوطدوا ملكه. وكل ده مقابل ايه؟ مقابل شوية فلوس، سميها علاوات، سميها بدلات، سميها زي ما تسميها. اهو اللي باعوا الوطن دول وبيقبضوا على انقاضه كل شهر من قوتنا بيقولوا علينا ممولين وخونة. صحيح والله شر البلية ما يضحك. الانجليز مع انهم كانوا جنود احتلال الا انهم اتعاملوا مع الجثث والجرحى بكل رقي وادمية بعد المعركة. وانا بشوف المشهد صراحة اتصدمت، تخيلت اللي بيتعمل في المصريين العزل من ولاد بلادهم وولاد دمهم، وقلت طب ليه سبحان الله المحتلين دول كانوا احن علينا منهم؟ ده الصهاينه ما عملوش في سينا ربع اللي بتعملوه فيه. هو ايه اللي بيحصل؟ مصر يا اخوانا اتقتل فيها الاسبوع ده بس 71 شاب خارج اطار القانون، 59 بس قتلهم الجيش في سينا المنسيه، و12 تانيين قتلتهم الشرطه اللي بتحمينا، وكله من غير محاكمات. الباشا شايف ان ده ارهابي وعدو للوطن فعادي خلص عليه، ايه اللي يحصل يعني؟ الرقم صادم بالنسبه لكم مش كده؟ وممكن منكم كتير كمان ما يكونش سمع بيه قبل ما انا اقول له دلوقتي، ما هو من كتر ما اعتدنا كل يوم نسمع ارقام التصفيات. طب تعرفوا ان قبلهم باسبوعين بس كان في 40 شاب كمان، يعني في شهر واحد 111 شاب. الرقم ده بتنكس فيه الاعلام وبيعلن فيه الحداد في الدول اللي بتحترم شعبها، لكن عندنا عادي. وممكن كمان تلاقي ناس تصدق بيان الداخليه وكلام المتحدث ان دول شويه ارهابيين، بس محدش فكر ان ال 111 دول ليهم اهل وليهم ناس واصحاب وحبايب يزعلوا عليهم، وممكن يطلع منهم بكره اللي ينتقم لهم. فنروح نكرم حماده جديد عشان ابوه برضه بقى شهيد، ويكبر بعدها حماده وينتقم ويجي اللي يخلص على حماده، ودايره سودا من الدم ما تنتهيش. وكل ده بس عشان خاطر الطاغيه يعيش. منطق زفت وسياسه منيله بنيله. احتفلوا ب 25 يناير زي ما انتوا عايزين، بس هتفضل 25 يناير في ضمير الامه كلها هي الوشوش النظيفه دي، هتفضل هي الميدان، وهتفضل هي الشباب اللي ضحى من غير مقابل، هتفضل هي 52 برجالتها اللي وقفت في وش الاحتلال. مش هتقدروا تغيروا ده ابدا بصور بطولاتكم المزيفه، ولا بحفلاتكم وشعاراتكم، ولا حتى بحماده وامه اللي بتستعطفوا بيهم الناس وهم اصلا من ضحاياكم. مش هتقدروا. انتوا ممكن عادي تشتروا زمم اعلاميين، ممكن تعمل مسلسلات وافلام وبرامج تقعد تشوه فيها من هنا لحد يوم الدين، قشطه ماشي، اهو كله بالفلوس، لكن عمركم ما هتقدروا تقنعونا ان حلمنا اللي حلمناه ده كان مجرد كابوس.
والله. فما تتعبوش نفسكم بقى، بس كده. سلام عليكم. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.